يا لطيف، ولا مواجهات لبنانية سورية بكأس التحدي الآسيوي. النجم اللبناني بمواجهة حمص الفداء. هلا صراحة ما بعرف جماهيرية حمص الفداء، لكن بعرف انه نادي النجمة النادي الجماهيري الأكبر بلبنان، وأكيد بما انه الجمهور السوري مجنون كرة قدم فالمباراتين رح يكونوا قمة جماهيرية. أما الأنصار اللبناني بطل لبنان بمواجهة الاتحاد الأهلي حلب، صاحب الجماهيرية الجارفة المجنونة والمليونية. حرفيا جماهيرية أهلي حلب مليونية، وجمهور الأنصار أيضا بلبنان كبير، فبالتالي المواجهتين مفترض يكون القانون ذهاب وإياب رح يكونوا نار نار. أتمنى أنه أشاهد عرس كروي لبناني سوري، صار زمان ما حضرنا هيك مباريات. على أمل تكون المدينة الرياضية هي الملعب المعتمد والمستضيف للمباريات، وما نشوف فرقنا عم تلعب خارج لبنان. كل التوفيق للأندية العربية وتحديدا اللبنانية والسورية بكأس التحدي الآسيوي.